السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم غادا نوجد لكم واحد الطويجين هكا اللي كيجي بالشيفرول، كيجي غزال وزوين، والشيفرول ديال هاد الوقيته. كيف ما كتشوفوا معايا المقادير، كنستعمل الدجاج على حساب شحال نتوما بغيتو ديروا. عندي بصله هكا مشلضه، عندي الشيفرول اللي قطعته هكا على 4 وغسلته مزيان من الوسط، عندي الخيزو وبطاطا، وعندي واحد الفلفله هكا حارة انا كنديرها غير باش تبنن. عندي الزيتون هذا ديال الدار اللي مصايب في الدار، كيجي غزال بحال هكا في المريقه ولا الطويجنات. بالنسبة للمقادير، عندي القزبر ومعدنوس، مليحة، واحد جوج فصوص ديال الثومه، سكينجبير، الابزار، الخرقوم، واحد شوية ديال السودانية انا كنديرها في الدجاج كتجي كتعطي واحد اللذة خاصة، وعندي الزيت الرومية والزيت البلدية. et voilà البنات، نخليكم مع التحضير. voilà البنات، نسيت ما ذكرتش معكم، راه كناخذ واحد المطيشه كنقطعها هكا طريفات، وكن مع الحامض غادي نزيده دابا في الطاجين ديالي مع البصله. voilà كناخذ الزيت هذيك البصيله، كيف ما كتشوفوا. voilà البنات، انا حطيت ديك العطريه ديالي وكلشي حطيته هنايا، عطريه والثومه والقزبر ومعدنوس حطيتهم كيتشحروا. غادي نسد على الطاجين. voilà البنات، دابا غادا نسلق الشيفرول مع الملحة، نخليه كيتسلق وخليكم معايا. et voilà البنات، الطاجين ديالي انا ستفت عليه داك الشيفرول اللي سلقت، كيجي هكا فتي وزوين صافي. وخضيره راه خيزو بطاطا راه دغيا تيطيبوا، ما تيشدوش الطياب بزاف. et voilà et voilà البنات، الطاجين ديالي كيفاش كيجي هكا غزال ومدغمر، باقي كيبقبق، كيجي بنين.